السلام عليكم يا شباب، فيديو جديد. عاملين ايه النهارده؟ نتعلم مع بعض الداتا تايب والفاريبل. ده يعتبر اول درس هناخده في الكورس بتاعنا. مبدئيا كده احنا نزلنا الاندرويد ستوديو ونزلنا الدارت اس دي كي. المفروض بقى ان احنا دلوقتي لما نروح نفتح الاندرويد ستوديو، اول حاجه هنعملها بعد ما نعمل له انستول هيفتح لنا الشاشه اللي قدامنا دي بس بدون ما يكون فيه بروجكتس. طيب، تروح على بلجنز وهتدور على الدارت وهتدور على الفلاتر وهتدور على الجيت اكس وتعمل لهم انستول. وبعد كده هتيجي هنا وتعمل نيو فلاتر بروجكت، وبعد كده هيبقى هو مختار فلاتر. تروح انت تختار دارت وهتدوس على الثلاث نقط اللي هنا، ومنهم هتبتدي تختار فايل الاس دي كي بتاعك. فانا حاطه مثلا فايل انا عملت له داونلود، حاطه جوه هنا ده. اختار اوبن، هو هيتعرف اوتوماتيك على الفيرجن اللي انت جايبها، وبعديها هتبدا تعمل نيكست. هنا بتكتب اسم البروجكت. نصيحه مني، ما تعملش اسم البروجكت فيه حروف كابيتال او يبدا بحرف كابيتال اصلا. اعمله يبدا بحرف سمول او هو اصلا يبقى اسمه سمول 1. ونفترض نعمل كرييت، بالتالي هيبدا يفتح لنا الشاشه اللي انتوا شايفينها قدامنا دي. طيب، تحت ده اسمه الكونسول. الكونسول ده المكان اللي احنا لما بنعمل رن للابليكيشن بتاعنا اللي هو بيتكتب هنا بيشتغل او بيظهر النتائج بتاعته تحت. تمام. على الشمال هنا بنقدر نشوف الملفات بتاعه البروجكت بتاعنا. فنفترض احنا مثلا جوه نلاقي فيه فايل دايما اللي هو اللي احنا او الفايلات اللي احنا بنكتب فيها الاكواد او الصفحات بتاعتنا بتبقى هنا، ولو عايزين نزود بنبدأ نزود من هنا ونعمل دارت فايل جديد مثلا هو اسمه 2 مثلا، فيبدأ يكريت فايل جديد، دارت فايل جديد. تمام. في فايل اسمه البوب يامل، بنسميه البوب يامل. ده المكان اللي احنا بنحط فيه اي لايبراري او اي بلوجن احنا حابين نستخدمها، وهنفهم ده معناه ايه قدام. مش عايزك تتسربع ولا تستعجل، واحدة واحدة نرجع ونمسك الموضوع من الاول. فالفايل اللي اتفتح ده هو كاتب فيه اوتوماتيك كود او كود بدائي عشان يدينا از اكزامبل يعني. طبعا احنا مش محتاجين حاجه من ده دلوقتي، فهنشيل كل ده وهنسيب بس فانكشن المين دي اللي احنا نكتب فيها الكود بتاعنا، وجواه هيتنفذ الكود اللي احنا هنكتبه. طيب، زي ما قلنا احنا النهارده هنبتدي ندرس مع بعض حاجتين: الداتا تايب والفاريبلز. تمام. طيب، مبدئيا كده اللي انا عملته دلوقتي ده اصلا اسمه كومنت. يعني ايه كومنت؟ لما بكتب الدبل سلاش دول مع بعض واكتب وراها اي حاجه، ده اسمه كومنت او مسوده او نوت زي ما كنا بنكتب زمان، اللي هي بالبلدي هامش. طب ايه فايدته؟ لو انا كاتب كود كبير وفيه اسطر كتيره وصفحات كتيره، فلو انا قفلت الكود ده ورجعت له في ايا كان الوقت، بعد سنه، بعد شهر، شهرين، سنه، احيانا لو انا مثلا عملت ابلكيشن واشتغل وفضل شغال لفتره ما وعايزين نعمل عليه فيتشر جديد او ابديت جديد، فانا راجع للابلكيشن بتاعي لو انا سايب كودز فيه هبقى عارف كل جزء انا كتبت فيه برمجة او كتبت فيه كود. تمام. لو فوقيه كومنت هبقى عارف الكود ده او الجزئية دي او السيكتور ده بتاع ايه، لان انا سايب كومنت هنا يوضح انا بكتب تحتيه ايه او بعمل هنا ايه. تمام. فدي اول حاجة انا كنت حابب اوضحها لكم لانها مهمة جدا، ان في مبرمجين كتير كبار وصغيرين ما بيراعوهاش، لازم نراعيها. لان انت حتى لو بتشتغل في مكان ما وجيت تسلم حد من بعدك، انت بتسهل عليه طريقة التسليم او فهم الكود بتاعك بالطريقة اللي احنا بنكتب بيها او اللي احنا بنستخدمها بتاعت الكومنتس دي. طيب، حاليا هنبدأ بالديتا تايب. يعني ايه ديتا تايب؟ ديتا تايب يعني انواع الداتا اللي احنا بنستخدمها في حياتنا عموما. زي لما اجي اقول رقم 1، ولما اجي اقول مثلا رقم 1.0،
لما اجي اقول 1.00، لما اجي اقول انا عايز اكتب هلو، ولما اجي اقول انا عايز اكتب حرف الاي، ولما اجي اقول صح او غلط. الحاجات دي كلها عبارة عن حاجة اسمها داتا تايب. يعني دي كلها داتا، وكلها يعتبر ليها تصنيف او انواع. ولنفترض مثلا الواحد ده عبارة عن حاجة اسمها انتجر، انت رقم صحيح. طب الواحد بوينت زيرو ده حاجة اسمها فلوت، رقم عشري. تمام. طب ما 1.00 ده كمان رقم عشري، ايه اللي فرقه عن الواحد بوينت زيرو؟ هقول لك حالا. بس زي ما انا عندي في الفلوت حاجه اسمها زي ما انا عندي في رقم العشري حاجه اسمها فلوت، في حاجه اسمها دبل. اوكي. طيب الفلوت بعد العلامة العشرية، ولنفترض لو بيشيل رقم واحد، فالدبل هو بيشيل برضو كسر، بس بيشيل قيمة أدق. يعني ايه؟ يعني ممكن يشيل أكتر من رقم بعد العلامة، أو أكتر من اللي بيشيله الفلوت، عشان أبقى دقيق في كلامي. يعني لو عندي فلوت بيشيل 4 أرقام بعد العلامة العشرية، الدبل هيشيل 6 أو 8 مثلا. فده الفرق ما بين الفلوت والدبل، وهو حجم الفاريبل نفسه، او الداتا تايب، او المتغير، او ايا كان اللي هنشرحه قدام برضو في حته الفاريبل مع الداتا تايب دي. ف الدبل هو الفلوت، ولكن بحجم اكبر، ستورج اعلى، مساحه اعلى. طيب هنيجي للداتا تايب اللي بعديها. انا كاتب هلو. هلو دي عباره عن مجموعه من الاحرف، ده كده اسمه string، اللي هو النص بتاعنا بيبقى عباره عن مجموعه من الحروف تتلخص في كلمه او جمله. يعني انت عندك الكلمه اللي هي زي هلو، او زي اسم عبد الله مثلا، ده عبارة عن مجموعة من الأحرف، فده كده string. ممكن أقول بقى hello world دي برضو نص، ولكن النص ده في الآخر مجموعة من الإيه؟ من الكلمات اللي هي مجموعة من الإيه؟ من الأحرف. ده معنى السترينج. طيب طبعا الحرف الواحد زي ما أنا ما كاتب كده اسمه تشار. طيب الترو والفولس دي، ده بقى نوع داتا جديد اسمه بول. جديد ده انا اقصد بيها للناس اللي بره المجال بتاعنا، لكن الناس اللي جوه المجال بتاعنا اصلا خارجين كمبيوتر ساينس هيبقوا فاهمين يعني ايه بوليان. بوليان هي حرفيا حاجة احنا لخصنا فيها كلمة صح وغلط، او زيرو والون. ممكن نكتبها بطريقة الترو والفولس ككلمة، ممكن اكتب زيرو او ون. الزيرو معناه فولس، والون معناه ترو. عشان ما لخبطكش، انا بس عايزك تعرف ايه هي انواع الداتا تايب، وايه يعني ايه داتا تايب، وده معنى كلمة داتا تايب اللي انا كتبتها. تمام. طيب فكده انا فهمت ان اي داتا انا بدخلها، اللي هي الداتا دي، ليها تايب. اي داتا ليها تايب، اي داتا ليها تايب. طيب هتيجي تقول لي بقى دلوقتي، هل انواع الداتا تايب دي انا هحفظها؟ هقول لك احنا محتاجين نبقى عارفينها، وهنا اصلا احنا مفيش حاجه بنحفظها، بس انت محتاج تبقى عارفها عن ظهر قلب، لانك لما تيجي تكتب فعلا الكود بتاعك، هتحتاج تقول الفاريبل اللي انت هتكتبه او هتعمله ده، الداتا تايب بتاعته نوعها ايه، لو انت عارف ان الداتا تايب بتاعته فعلا هتبقى من ده او من النوع ده وما يخرجش عنها. طيب ايه معنى اللي انا بقوله ده بقى؟ واحده واحده. بص يا سيدي، تعال الأول نتكلم عن الفاريبل ونجيبه بمثال حي من حياتنا الطبيعية أو حياتنا اللي احنا عايشينها، عشان نعرف نكمبير أو نسهل على نفسنا الحتة بتاعت إن احنا لأ مش محتاجين نحفظ، احنا عايزين نفهم. بص يا سيدي، دلوقتي انت عندك دولاب. الدولاب ده فيه أرفف. الأرفف دي ممكن تشيل بناطيل، تيشرتات، قمصان، بناطيل، شراويل، أيا كان. الفكرة بقى فين؟ ان انت عندك الرامات، هي دي الدولاب بتاعك. الرامات اللي في الجهاز هي دي الدولاب بتاعك، والارفف اللي احنا قلناها من شويه دي هي دي الفاريبلز، الاماكن اللي هنخزن فيها اشياء. والحاجات اللي جوه الرف هي دي الفاليو بتاعت الفاريبل ده. فدلوقتي انا عندي مثلا فاريبل حلو من نوع string. الفاريبل ده انا هسميه ايه، وهديله القيمة بتاعته عبارة عن كلمة hello world.
مثلا. ف انا دلوقتي عرفت فاريبل فين؟ عندي في الرامه، واديته داتا تايب واديته فاليو. فحاليا الفاريبل ده ليه اسم. هل الاسماء دي لها قاعده؟ اقول لك الاسماء دي ما ينفعش cannot start with ايه بقى. هقول لك ما ينفعش تبدا بنمبر، ما ينفعش تبدا سبيشال كاركتر، زي مثلا فور اكزامبل العلامه دي او دي او دي او دي او دي او دي. ما ينفعش ابدا بالعلامات دي. في نفس الوقت ما ينفعش، واو مش ما ينفعش، ما يستحسنش not prefer to start with capital character. يعني لا يستحسن ان هي تبدأ بحرف كابيتال. تمام. تقول لي امال، هقول لك انا دلوقتي هعمل كده string مثلا first var equal hello مثلا. فانا دلوقتي سميته first var، ممكن اسميه first var underscore 1 او first var 1 حرف سوري رقم. فحاليا انا الاسم بتاع الفاريبل ما ينفعش يبدا زي ما اتفقنا بدول، بس ينفع اكتب فيه ارقام بس بعد ما اكتب حروف. ما ينفعش في الاول، ما ينفعش اكتب واحد فيرست. بص اداني ايرور. فحاليا في التسميه حتى انا بكتب ايه؟ الحرف سوري، بكتب الاسم وبعديه بكتب الرقم لو انا عايز اكتب رقم. فعشان اعرف الفاريبل بقى زي ما اتفقنا، المفروض بكتب الداتا تايب بتاعته اسمه الفاليو اللي بيشيلها، الداتا تايب بتاعته اسمه الفاليو اللي بيشيلها. طب افرض انا بقى مش عارف الداتا تايب بتاعته، في الحاله دي دارت ما سابتكش وقالت لك في حاجه اسمها فار ممكن نستخدمها عشان هي اوتوماتيك تعمل ديتكت او تقفش نوع الداتا تايب اللي انت هتكتبه، اذا كنت انت او اللي اليوزر هيدخله لك. فمثلا second var equal وهكتب مثلا hello again. سوري، العلامة اللي انا بحطها في الاخر دي اسمها سيمي كولون. العلامة دي بتفهم لغة البرمجة بتاعتنا ان السطر ده خلص هنا، مفيش تكملة بعديه. فانا دايما بكتبها في اخر الحاجة عشان ما يديش ايرور زي ما انت شايف، عشان يفهم ان انا خلصت هنا الكود بتاعي. نرجع بقى لحتة الفار. فانا دلوقتي كتبت فار second var equal hello again. فانا دلوقتي وانا كاتب كلمة فار دي، اللغة بتاعتي اوتوماتيك عرفت ان ده سترينج. يعني لو شلته وكتبت رقم واحد هي اوتوماتيك برضو شوف ما ادتنيش ايرور، عرفت لوحدها ان ده انتجر. ولو كتبت بوينت 99 عرفت برضو لوحدها ان ده فلوت او دبل. ولو كتبت اي نوع داتا تايب تاني هي هتديتكت اوتوماتيك لوحدها ايه نوع الداتا ده. اسف ترو. تمام. ده فايدة الفار. طيب ايه اللي يستحسن؟ لو انت عارف نوع الداتا تايب اللي هتخش في الفاريبل دي او هتكتبه، يا ريت تحط الداتا تايب بتاعته على طول، ما تخليش اللغه هي اللي تعمل ديتكت عشان تسهل على نفسك وتعلي البرفورمانس بتاعتك. ولكن ان في حاله انك ما تعرفش استخدم الفار. تمام. تمام. فدلوقتي الفاريبل ده زي ما قلنا تلخيصا للموضوع عباره عن مكان جوه الرامه، وانا بديله اسم، الاسم بتاعه بيكتب بقاعدة. ايه هي القاعدة؟ ان ما ينفعش يبدأ ولا برقم ولا بسبيشال كاركتر، ويستحسن ما يبدأش بحرف كابيتال. طيب لما اكون عايز اكتب بقى اسم فاريبل بالطريقة اللي انتوا شايفينها قدامكم متكون من كذا كلمة عشان يوصف فعلا الفاريبل ده بيشيل ايه، وده يستحسن طبعا
بكتب سك، ولما اخش على الكلمه اللي بعديها مثلا كتبت اول حرف كابيتال، والطريقه دي احنا بنسميها كامل كيس. ممكن بدل الحرف الكابيتال لو مش عاجبك الطريقه دي تقوم عامل اندرسكور وتكتب الكلمه التانية، فيبقى مثلا بالمنظر ده. فدي طريقه الكامل كيس. بعد كده نرجع تاني اللي كنا بنوضحه او بالتلخيص. فدلوقتي الفاريبل دي اسم وعرفنا ازاي نسميه، ودي داتا تايب وعرفنا ازاي بنحطها وبناء على ايه بنحطها، ثم ليه قيمة بيشيلها، واحنا زي ما هنا حطينا قيمة ليه زي هلو، وهو عارف ان هي string بما اني معرف اصلا الفاريبل ان هو string. وهنا انا كتبت true عشان هو يديتكت اوتوماتيك ان النوع الفاريبل ده نوعه بوليان. وبكده يبقى خلص فيديو النهاردة، ونشوفكم المرة الجاية على خير، وإن شاء الله يكون الفيديو فاتكم. وأي أسئلة طبعا عايزكم تكتبوها في الكومنتات أو في الجروب اللي احنا هنعمله وندخل الناس فيه، الخاص بالواتساب والخاص بالكورس ده. أي حد محتاج أي سؤال في أي وقت يسأل، واحنا إن شاء الله هنرد عليه بأسرع وقت. أشوفكم في الفيديو اللي جاي إن شاء الله، ومع السلامة.